بهذا الزمن صار لازم ننزل ستار، هالأمة بقمة قاعة ونتصدر فشل بجدار، محروفة فيها الساعة كيف نمشي ورا هالخطوة، نحتار بأي فاشل ياخدوها الجيل كقدوة. وسع أفكاري حتى أكد لك فكرك شذوذ، ضاع السلام الفينا وصرنا للفشل رموز. كل يوم بنلقى خبر انه ينهان الاسلام، صار ديننا موضع خطر من دعاة للسلام. كل شي مخبى باسراره وانخفى عنه الاعلام، صاروا يتستروا لانه الابادة صارت كلام. دخلوا المساجد حتى ينشروا بالدين الناجس، بنيوزيلندا صاروا يكوموا فيها تل الجثث، ونعرف مين الفاعل لكن ما في اي حراك. بدك نفس اللي بعته يعدموا على مرأة، يا أمتنا إلك الله ينجيكي من هالهراء. علسنا صارت نقمة انه اكتفينا بدعاء. بدي وصل هالرسالة لازم نصحى من هالغيبوبة، طولنا فيها المدة وحان الوقت لهالتوبة، طولنا فيها كأنه تخلينا عن المبادئ، حتى صار الكاذب صادق والصادق عاش بأكذوبة. بدي وصل هالرسالة لازم نصحى من هالغيبوبة، طولنا فيها مدة وحان الوقت لهالتوبة، طولنا فيها كأنه تخلينا عن المبادئ، حتى صار الكاذب صادق والصادق عاش بأكذوبة. صارت هالموجة الكاملة تاخذنا لأبعد مدى، ما كان الفينا نسكت لو خفنا من أصغر حدا. سقف هالردة انه نحكي لكن مين بيسمع، ضعفنا فينا باين خلى صغيرهم فينا يطمع. موقف أوزيل الخلى ينتفض عليه الصين، مع انه مانو عربي بس عنده غيرة عالدين. واحنا ما شاء الله نسكت نتفرج عليه بصمت، حتى مع حالنا فينا نزعة عم تنتج عن كبت. حبوا بعض فاختاروا يوقفوا مع المحتاج، لو لاقوا مرض فيهم بيلموا حق العلاج. واحنا اللي نملك كل شي بس لمرة اصحوا، بتلاقي الفقير فينا نتركه ليموت من جوعه. وبدك انه نتحرك مرة من هالسبات، برأيي انه انسى لانه هاد ضميرنا مات. كنا نحكم العالم لكن ضلت ذكريات، ضلت احلامنا تغرق ما الها مركب نجاة. بدي وصل هالرسالة لازم نصحى من هالغيبوبة، طولنا فيها مدة وحان الوقت لهالتوبة، طولنا فيها كأنه تخلينا عن المبادئ، حتى صار الكاذب صادق والصادق عاش بأكذوبة. بدي وصل هالرسالة لازم نصحى من هالغيبوبة، طولنا فيها مدة وحان الوقت لهالتوبة، طولنا فيها كأنه تخلينا عن المبادئ، حتى صار الكاذب صادق والصادق عاش بأكذوبة. شايف بعيني وعارف انه ما في اي امل، انه تصحى هالامة وتعالج شو فيها خلل، انه تتطور مرة وتقدر توقف من هالشلل. بدي ضلني عم احكي ما يصيب القلب هالملل، انه نترك هالعملة ونضحي بجزء من المال، انه نثبت لربنا هالرزق صفى حلال، انه نكفى اليتيم، انه ننصر مظلوم، انه نستر فقير، نقضي حاجة محروم، انه نثبت للعالم هالدين بينشر سلام، لنعلم باقي البشر شو معنى دين الاسلام. نحنا نعترف فيهم ما عنا اي انفصال، ما ناخد من حقوقهم بالامانة نحن رجال، فينا هالخير الباقي لو مر الزمن ما يزول. يسلموا هالناس كأجمع هادي وصايا الرسول، فينا هالخير الباقي لو مر الزمن ما يزول. يسلموا هالناس كأجمع هادي وصايا الرسول. بدي وصل هالرسالة لازم نصحى من هالغيبوبة، طولنا فيها مدة وحان الوقت لهالتوبة، طولنا فيها كأنه تخلينا عن المبادئ، حتى صار الكاذب صادق والصادق عاش بأكذوبة. بدي وصل هالرسالة لازم نصحى من هالغيبوبة، طولنا فيها مدة وحان الوقت لهالتوبة، طولنا فيها كأنه تخلينا عن المبادئ، حتى صار الكاذب صادق والصادق عاش بأكذوبة.